هلو حبيبتي سحوره، ولو انا قبل ساعات شايفك بس كلش اشتاقيت لك. انا بالمطار حبيبتي، بس منتظر كابتن سامر يهبط حتى نسولف. الله يخليك احكي وياه. طبعا احكي وياه، والا انا شنو منتظر؟ يلا حبيبتي ديري بالك على نفسك. ها حبيبي، انا اموت عليك. صار حبيبتي، ماشي. bye bye حبيبتي، bye bye. واحلى كابتن فرات واحلى شاي مهيل ومن راس القوري. شكرا منير. كابتن ممكن اطلب منك طلب؟ اي تفضل منير، تفضل. كابتن بلكي تحكي لي ويا جماعة الادارة يسوون تخفيض على تذكرتين البيروت، لان تعرف انا متزوج فاريد احجز انا وزوجتي البيروت. كابتن، كابتن. العفو العفو منير. العفو كابتن، اذا اشوف الموضوع بيه تكلفة عليك فانسى الموضوع. لا لا كلش طبيعي. اولا مبروك على زواجك. اشكرك. واثنين من هسه اعتبر التخفيض حاصل على التذكرتين وعلى حسابي، واخذك البيروت بطائرتي، بس اذا كان ال line مالتي على بيروت. اشكرك كابتن، فرحتني، وهسه هم راح اخابر زوجتي وافرحها. دلل دلل منير. اهلا كابتن فرات، اشكرك الله.